يا حجي يا خلبه يا ماما لا توقف يا ماما يا خلبه مسار الطيب مسار الطيب يلا حجي حجي ما في صلاة ما في صلاة يلا حجي يلا حجي ما في صلاة مسار الطيب المسار في ناس يصلون في المسار كل المواقع كل المواقع ما في صلاة هنا الله يرضى عليك امشي هنا يا اخوان المسار على حجي حجي يا سيد امشي هنا المسار يا سيد
तो बिना नखले कर लिया
وكاشف الغمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة وأمور النعمة محمد وعلي وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة ومولى النعمة محمد وعليه وصحبه وسلم. لا إله إلا الله محمد.